السلام عليكم أصدقائي الطلبة. غادي نكملو إن شاء الله السلسلة ديال التمارين ديالنا والتصحيح ديالهم. هاد السلسلة ديال الكونطابيليتي جينيرال وصلنا ليكزرسيس 4. شنو فيه هاد ليكزرسيس 4؟ لونتربريز شعيب أكي ان تور لو 5 جويي 2017 بور 150,000 درهم. واحد الشركة ديال شعيب اشترات واحد التور في 5 في شهر 7 2017. الثمن ديالو هو 150,000 درهم اور تاكس. Elle décide de l'amortir sur 4 ans en dégressif. قررت بأنها دير ليه لامورتيسمون على 4 سنين بالديغريسيف، بهداك سيستيم ديغريسيف. ايطابلير لو طابلو دامورتيسمون ديال التور. عندنا المونطون اور تاكس هو 150. مزيان، غادي نجيو هنا كيما الطابلو اللي خدمنا قبل. نمحيو هاد لي دوني هادو، ياك نمحيو هادشي هنايا. عندنا سور 4 ياك 4 سنين بداية من 2017. إذا غتكون عندنا هنا 2017 و 2018 و 2019 و 2020. 4 سنين. لا فالور دوريجين هي 150,000. هنا عاطينها لينا اور تاكس، يعني ما عندناش غادي نحسبو لور تاكس ديالها معطي. عندنا elle décide de l'amortir sur 4 ans en dégressif. باش كنعرفو لو طو ديغريسيف اش كنديرو؟ اول حاجه كنحسبو لو طو كونستون. لو طو كونستون هو 100 مقسومه على عدد السنوات. عدد السنوات هو 4، اذا 100 مقسومه على 4 هي 25. وعندنا ديغريسيف دابا هذا 4 سنين، وحنا عندنا في الطابلو اللي شفنا قبل، هذا اللي في الكور اللي شفنا قبل، من 3 حتى ل 4 سنين الكويفيسيون كيكون هو 1.5. إذا دابا هنا هاد الديغريسيف غيكون كيساوي هاد 25 مضروبة في 1.5 غادي تعطينا 37.5. إذا الديغريسيف هنا لو طو ديغريسيف غيكون هو 37.5. وهنا كذلك، وهنا هنا الكونستون أول عام يتبقى لينا 4 سنين غادي يكون 25. هنا لانويتي اش كتساوي ديال العام 2017. دابا حنا فوقاش شريناه في لو 5 7، يعني ماشي شريناه في الاول ديال العام. لو 5 7 غادي نحسبو كناخدو لو بروميي جور ديال الموا داكيزيسيون. الموا داكيزيسيون فاش شريناه هو شهر 7، بروميي جور ديالو هو لو بروميي 7. اذا عندنا شهر في 2017 استعملناه شهر 7 وشهر 8 وشهر 9 و10 و11 و12، يعني غير 6 شهور. غادي نجيو هنا فاش غادي نبغيو نحسبو لانويتي غادي نديرو بلوس هاد 150، غادي نضربوها في لو طو اللي هو 37.5%. إلا حسبناه بالكالكولاتريس غادي يخرج هو 0.375. وغادي نضربوه، غادي نفتحو القوس شحال استعملناه من شهر، 6 ديال الشهور على 12 الشهر اللي كاينه في العام كله. هذا 2017 ما خدمناش به العام كله، دونك كتخرج لينا لانويتي ديال 2017 هي 28,125. 28,125 الفي ال ا غتكون كتساوي هذا ناقص هاد 28,125. الفي ال ا غتخرج لينا 121,875. هاد الفي ال ا غتكون هنايا هي لا فالور باش نخدم 121,875. لو طو كونستون شحال بقى لينا من عام؟ بقى لينا
بقات لينا 3 سنين، 3 سنين ونص، يعني غادي نديرو 100 بلس 100 مقسومة على 3.5. درنا شي ايرور هنا، خصنا نديرو تساوي، غتخرج لينا هنا فهاد البلايص غادي نديرو كلشي هنايا يخرج لينا بالفاصلة، غتخرج لينا 28.57 لوطو كونستون. اللي كبير شكون هو 37.5، اذا هو اللي غادي ناخدو. هنا كنا خدينا 37.5 حيت كبر من 25. دابا هنا كذلك غادي ناخدو 37.5. هنا غادي نديرو تساوي هاد 121,875 مضروبة في لوطو هو 37.5%. إلا حسبتي 37.5 مقسومة على 100 راه هي 0.375 مضروبة. هنا غادي نديروها، واخا مخصناش نديروها حيت راه خدمنا به العام كله، يعني 12 شهر 2018 كلها، مقسومة على 12 شهر اللي كاينة في العام، و 12 على 12 راه هي واحد. فحال إلا ما درتيهاش أي عدد مضروب في واحد راه هو نفسه. إذا لانويتي غادي تخرج لينا 45,703.13. إلا بغينا نفينا كتساوي هاد 121,000، عفوا شوف هاد المرات ما كنأكتيفيش ندير نوابر، 121,875 ناقص هاد 45,703.13. شحال غادي تبقى في الفين أ؟ 76,171.87. هاد الفين أ هي اللي غتكون لاباز باش غادي نخدمو 2019. إذا هنا غادي نديرو 76,171.87 هي اللي غادي تكون لاباز. هنا لوطو كونستون غادي نديرو كيساوي 100 مقسومة شحال بقات لينا من عام؟ بقات لينا 2.5 هي 40. هنا 40 كبر من 37، إذا غادي ناخدو 40 هنايا. غادي نديرو هاد 76,000 لانويتي غادي نحسبوها، غادي نديرو 76,000 اللي هي لاباز باش خدامين دابا 171.87 مضروبة في 40% هي 0.40 مضروبة في 12 شهر مقسومة على 12 هي واحد. دونك بلا ما نديروها غتخرج لينا لانويتي هي 30,468.75. هنا الفين أ غادي تكون هي هادي ناقص هادي، تخرج لينا 45,703. هنا هاد الفين أ تكون هي لاباز اللي عندنا هنايا، غتكون هنا 45,703. هنا في 2020 هنا غادي تكون عندنا 2021. هنا 2021 هنا هاد 2017 راه خدمنا غير 6 موا بهذاك الماتيريال. وهنا كذلك غادي نديرو هنايا كوبيي، وغادي نجيو هنا حتى 2021 غادي نخدمو به 6 شهور باش غادي نكملو هاديك 4 سنين اللي عندنا ياك. هنا غادي نديرو بلس كتساوي بلس 100 مقسومة على شحال بقى من عام؟ بقى عام ونص. هنا خصنا نديرو تساوي بلاصة بلس باش تعطينا، يخرج لينا لوطو هو 66.67. غادي نحسبو لانويتي غادي تخرج لينا، غادي نديرو بلس
هاد 45703 مضروبة في لوطو اللي هو 66.67 هو 0.6667 مضروبة في 12 مقسومة على 12 هي 1 دونك بلا ما نديروها كتساوي 30,470 كتساوي 30,470.27. إلا درنا هنا في ان ا كتساوي هادي ناقص هاد لانويتي غتخرج لينا هي 15,232.85. هاد 15,232.85 هي اللي غتكون لا باز هنايا. غنديرو 15,232.85. هنا شحال باقي لينا؟ باقي لينا 6 شهور. إذا غادي يتامورت هداك الشي كله. لوطو غادي يكون هو 100%. داكشي اللي بقى غادي يتامورتا 100%. هنايا لانويتي هي هادي كتساوي هادي، وهنا في ان ا غادي تبقى زيرو كتساوي هاد في ان ا اللي بقات ناقص لانويتي غادي تخرج لينا هنا زيرو. إلا ما خرجش ليكم في لامورتيسمون ديغريسيف هنايا زيرو في الاخر عرفوا راسكم راكم غالطين. دايما باش تأكدوا خاصكم تشوفوا هنا تلقى زيرو. هنا هذا هو اللي كبير هو اللي خدينا صافي. دونك احنا سالينا ليكزارسيس 4 ساليناه.